دلول يا سيد نسيت يا سرتي يا وين نبغيك يا مولا سادي كل ساعة جيني لو كانوا سلبوديك تشبح مقامك بعيني وانا انا زوج بهل الاولاد انا يا سيدي ونجاور كحنيني بابك رجع علي والوسط وطلع علي شوف التك العوالي يا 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 ساكن الشام يا واحد من يا سيدي الحاجة لرباني سيدي علي بصديق جارها وحداها وناديت عن سيدي الحاجة لرباني وسيدي علي بصديق جارها وحداها وحبيتكم وانتم دخلتوا بالي وعدتم دلانا وما قدرنا رجعنا هنا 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 للزم يونس بنت جاني ثرات النبي جاتكم رسول الله وداوي جروح الطيبة احنا يا عادم بنتك مضام والله والله انا با حليلي ها والخير الشريف انا وطلبت اهل الله واهل البيئة والحر فيكم بالعجل اللي جي وطلبت اهل الله واهل البيئة العجل اللي جيها ساكنة مطلقة مرضية جيدونا زيد العجل اكدود الرباية أمروا شرقية وجلوه كالنبيض عن حي جيد ديوان يبني من المال الزيلة وما الحياة ما يا ولد خير البي على حاج من كان راجي ضرب العدو بخمس موت وامي تقاشي عقل على سيد اقطاب ضوى ما ينطفاشي جد النبي شرق النور ذهب النبي الحاسي بالصور تانا انا يا بابا ومكتوف جبين راسي الله الله شوف كنت صغر ما لقاها عند مزارع البيت تبان يجعلها دنيا يدخل بنهارها يعمل ابصار ما وجد حنانا جاهل عطاك اكتب الطيارة جاهل عطاك وشايب الذرعين بجاهل نبيا والراح ماشي زارة دب الغبيرة القش والزغلان جيلاني يا صدام خلينا نطير سميت ومرت بالله كثر صلاة نبينا سميت ومرت بالله كثر صلاة نبينا صلى الله عليه وسلم كان من نور حلال النور شرقت علينا لزلقنا من رسول الله يا سيدي دمع الله يا سيدي يا سيدي يا سيدي
والحبيب الهجرة يهناوي جروح الطيبة يا الأولى طبيب الهجرة يهناوي جروح الطيبة هذاك ولدك وبابا يا بابا بابا ولد خير الشريفة صلى الله عليه وسلم.